الأخ حسين عيسى يقول: هل سماحة السيد السيستاني عراقي الجنسية أم إيراني الجنسية؟ عزيزي، ربما يكون في كلامك وسؤالك هذا رسالة موجهة، لا أدري، لكن كيفما كان وكيفما كانت نيتك أنا سأجيبك. من حيث الجنسية والقومية، سماحة السيد السيستاني الله يحفظه إيراني، لكن المواقف كلها هاي صار عشرات السنين تثبت أن سماحة السيد السيستاني الله يحفظه أكثر عراقية وأحرص على العراق وأكثر حبا للعراق وأكثر لوعة على العراق وما يجري في العراق من كثير من العراقيين. وهو نفس سماحة السيد السيستاني الله يحفظه يقول: أشكر العراقيين لأنهم قبلوني عندهم، وهذه حقيقة من مواقفه الكريمة الكبيرة الله يحفظه. بالقومية نعم مو عراقي، إيراني، لكن حرصه على العراق الكبير. كنا نتمنى أن يكون كل العراقيين عراقيتهم مثل عراقية السيد السيستاني.